السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتكلم او نتعلم سوا كيف نسوي الشكل اللي قدامنا هذا. طبعا مو نفسه لكن فكرة ثانية في النهاية. هذا الشيء يرجع لك يعني. اوكي، خلينا نبدأ بلاش فلسفة كثير. اوكي، في البداية راح نستخدم البنسل تول. فخلينا نصغر شويتين مساحة العمل ونرسم الخط. دقيقة، خلينا نضبط هنا. نخلي ستروك واسود وبنرسم. هذا واحد، هذا اثنين، ثلاثة. لا، اوكي، هو انا بديت اعك في الرسم. بناخد لفة كده. اوكي، نروح على البلند تولز، نيجي على طرف كل لاين وبنضغط. اوكي، اوكي. الشكل يسد النفس صراحة. نيجي نسوي دبل كليك على البلند تول، بريفيو، ناخد الثانية، الخيار الثاني هنا. كل ما نقص الرقم كل ما قلت كل ما نقص اللاينز، وكل ما زاد الرقم كل ما زادت عدد الخطوط او اللاينز. اوكي، راح نقول 50. انا صراحة ما ناسبني الشكل. خلينا نروح نسوي شيء من ثاني. اوكي، اتوقع هنا مش بطال. بلين تول على طرف كل لاين. تمام، نيجي دبل كليك. اوكي، هنا في غلط. دبل كليك، ثاني واحدة، خلينا نقول 30. 50. نب 25. ممكن 25، مش بطال. طيب، خلينا اول شي نسوي باك جراوند. كم المساحة اللي عندنا؟ 1280 في 720. هنقول بينك، نوسطها ونسين تو باك. خلينا نسوي كليك كوماند 2 عشان نحط القفل، فما راح نقدر نحركها.
اوكي هذه لو قلنا نختار ذا اوكي ويت، نيجي هنا object expand اوكي صارت ستروك، نرجع مرة ثانية و expand صارت fill command I ناخذ الكلر V. طيب انا حاسس انه اللون مشكلة الالوان مشكلة. لو سوينا كوماند سي كوماند شيفت في وقلنا اختار الداركر هنا opacity 0، ناخذ هذه نعكس هنا في شي غلط. طيب اوكي ريفلكت نغير الجهة الثانية. اوكي كذا ممكن يمشي معنا الموضوع. نيجي لهذه بالامكان اننا نسوي افكت وورب، نختار الشكل اللي نبغاه. خلينا لا فلاج. ممكن نضغط عليه object experience لا expand appearance. اوكي بالامكان اننا نيجي هنا شير تول ميل شويتين لا بصراحة too much too much. too much too much too much. اوكي ممكن نيجي لا. طبعا في النهاية يعني هذا الشيء راجع لكم والوقت عندكم مو بعندي. ف خلينا نقول كذا ممكن نسوي الشادو. الشادو اول شيء كليك هنا افكت اوكي دروب شادو بريفيو nice one. command C command shift V make clipping mask
done. هذا الشكل النهائي. طبعا انتم في يعني عندكم الوقت تسوون فيه الاشكال اللي تبغونها، تجربوا اكثر من مرة. مع التجربة راح تستفيدوا اكثر. هذا بكل بساطة طريقة عمل الشكل. الادوات اللي استخدمناها زي ما انتم شايفين، اللي هو في البداية البنسل تولز، وعندنا البلين تولز، وعندنا كيف بنسوي الورب، تحريك او تغيير الشكل، وعندنا كيف نضيف الشادو، الظل، وعندنا الاوبجكت والاكسباند اكسبيرينس، الاكسباند ابيرينس، معلش. هذه الاشياء اللي استخدمناها في هذا الفيديو. وبس لين هنا ونوقف. فإن شاء الله تكونوا استفدتوا وعجبكم الفيديو، ولا تنسونا من السبسكرايب والشير واللايك، وفي امان الله.